بعدها بعون الله ناخذ بعون الله. عندنا زلم الطب، عندنا زلم تدخل وتاخذ مربع مربع. هم يومية متر رماد فاضلة، لا تقول لي ها صار لنا سنة وشوية، سنة وشوية ذا يومية اخذ متر رماد افضها. بس شغل صحيح ماكو، شغل صحيح ماكو، كلها طايره ورا المقاولات. قالت المقاوله، حكت المقاوله، قال الفلوس، حكى الفلوس، شنو مقاوله شنو فلوس؟ بس قول لي شنو؟ اللي ما عنده ارض شو سواله؟ بس قول لي شو سواله؟ هذا العراق، العراق، العراق اللي ما عنده ارض ما يسوى كل شيء، والما عنده غيره على ارضه، ما عنده غيره على ارضه. والله والله انا بقول الكلام والله، بس صحيح ماكو، صحيح ماكو بالرمادي، لا تقول لي صحيح ماكو. هذا العلم واي من يجي اربعة، واي من يجي اربعة.